Alors, mes amis, aujourd'hui, dans cette vidéo, on va voir étude de quelques instruments optiques, l'œil et main. Donc, on a déjà vu premier instrument optique, le هو la loupe. أخلي لكم le lien ديالو في description تحت اللي بغا يطلع عليه. Alors, aujourd'hui, on va voir l'œil et main, deuxième instrument optique. Donc, notre objectif dans cette séance, tu vas découvrir comment la lumière traverse notre œil, ce qui nous permet de voir. Et aussi, tu apprendras comment on corrige certains défauts de l'œil, tels que la myopie et l'hypermétropie. C'est bien. Alors, on commence notre séance par la description de l'œil. Donc, l'œil, il y a que tu vois la photo. Donc, il est constitué de plusieurs organes. Donc, on fait organe par organe. Alors, un rayon lumineux qui pénètre dans l'œil traverse successivement plusieurs régions, donc qui marre بالتوالي بزاف ديال les régions. شنو هما هاد les régions؟ أولا كيمر من la cornée, d'accord؟ هذه هي la cornée. Donc la cornée enveloppe externe de l'œil transparente à l'avant de l'œil. Donc il y a ديك المنطقة transparent اللي كاينة في خارج العين, d'accord؟ هي الأولى كتلقاها كتكون transparent externe, d'accord؟ في القدام ديال العين. سي بيان. الوغ لي مور اكوز, دونك لي مور اكوز هي واحد ليكيد ترونسبارون. دونك هو هذا ليكيد ترونسبارون كيكون هنا. سي بيان. الوغ اي لا بيبيل, لا بيبيل هي هذه. دونك هي ترو, هاد لوفيرتور, دونك ترو سيركيلير au centre de l'iris coloré. Donc l'iris coloré هو هذا, وهذه هي لا بيبيل. دونك l'iris coloré هي هذه, هذه هي l'iris. داكوغ. كيفاش هاد لي ريس باش نفهموها مزيان؟ دونك عندنا لوي هنا كنشوفوها اون فاس. دونك لا بيبيل هي ديك البؤبؤه ديك الكحله اللي كتكون عندنا في العين, وهذيك اللي دايره بها كتسمى لي ريس. هاد لي ريس هي اللي كتكون مسؤوله على اللون ديال العين, هي اللي كتكون خضراء ولا زرقاء ولا صفراء, باش كنقولوا واحد عينو خضرين ولا عينو زرقين ولا عينو بنيين. سي بيان. الوغ هو سي ان ميسكل كي في فاريي لا كونتيتي. دونك هو واحد muscle qui fait varier la quantité de la lumière qui rentre dans l'œil. هذا هو الدور ديالو. alors et aussi عندنا les murs vitrés. les murs vitrés هو هذا, donc c'est un liquide حتى هو transparent, d'accord؟ هو هذا اللي كيكون هنا, donc liquide transparent كاين هنا. et aussi le cristallin هو اهم organe عندنا, c'est un organe transparent en forme de lentille bombée. donc عقلتوا على les lentilles, داك les lentilles bombées ولا les lentilles convergente بالضبط كيكونوا دايرين بهاد لا فورم بومبي. دونك هاد لو كريستالين حتى هو عنده نفس لا فورم ديال لا لونتي كونفيرجونت. الوغ لو رايون ملي كيدخلوا من هنا, قلنا لو رايون بينيتر دون لوي, سي بيان. الوغ اتان واحد الموبغان, اتان لا موبغان كونستيتيون لو فون دو لوي. دونك لو فون دو لوي هو هذا, كاين واحد الموبغان هنا ها هو زرق. دونك هاد الموبغان هذا كيتسمى لا غيتين. دونك حتى هي مهمه بزاف هاد لا غيتين. شنو هي هاد لا غيتين؟ لا غيتين هي لا بارتي سونسيبل دو لو, هي المنطقه الحساسه ديال العين. داكوغ. سونسيبل هي اللي كت ديتيكتي لا لوميير. الوغ إلي روليي او سيرفو باياش نيرف اوبتيك. داكوغ. سي نوتر سيرفو qui va traiter l'information reçue et constitue une véritable image visuelle. C'est bien. alors هاد ليماج اللي كتكون لينا بيان سور, دونك كتمشي الميساج ديال هاد ليماج هذا كيمشي لو سيرفو, دونك عن طريق لو نيرف اوبتيك. دونك سي كلير. والسيرفو ديالنا بيان سور كيطريطي ديك ليماج وكيصححها باش كنشوفوها حنايا كما كاينه في الواقع. سي بيان. دونك هادو هما لي ديفيرون اورغان اللي عندنا. الوغ باش نزيدو نفهمو هاد لا بيبيل الدور ديالها. دونك لا بيبيل قلنا ان بوس اغروندير, وانه ممكن تكبر وممكن تصغر. دونك هاد دونك وشكون اللي كيخليها تكبر ولا تصغر؟ دونك هي هاد ليريس. دونك ليريس هو اللي كيتحكم في هاد لا بيبيل اللي هي هاد البؤبؤه الكحله. دونك لا بيبيل اللي هو هذا قلنا اللي مسؤول على الكولور ديال العين, هو اللي كيتحكم في هاد لا بيبيل باش كيخليها تكبر ولا كتصغر. سي بيان. Donc, pourquoi? Pour laisser entrer plus ou moins de lumière. Donc, selon les conditions ambiantes. Donc,
كتحكم في الدخول ديال الليميون، واش تدخل كونتيتي كثيره ولا كونتيتي قليله. داكوغ. باغ اكزومبل اون بلان سوليي مثلا كتكون الشمس، دونك il se ferme au maximum. D'accord. Dans l'obscurité mais كيكون الظلام il s'ouvre au maximum. دونك باغ اكزومبل نشوفوا هاد البريكي هادي شاعله، دونك تقريبا بحال الضوء ديال الشمس. دونك لاحظوا ان لا بيبيل كتصغر. سي بيان هادشي اللي كيوقع بالضبط في لا رياليتي. الوغ لا بعدناها سافو دير غتكون عندنا لوبسكوريتي، غتكون عندنا الظلام، دونك كتكبر. سي بيان. دونك هنا جو بونس تكونوا فهمتوا الدور ديال لا بيبيل اي ديال ليريس. الوغ بالنسبه لهاد لا كورني، لاحظتوا لا كورني لي مور اكوز لي مور فيتري لو كريستالين سو سون دي ميليو ترونسبارون. دونك هادو هما اللي كيتسموا لي ميليو ترونسبارون ديال لوي. الوغ هاد الميليو ترونسبارون ممكن كاملين نجمعوهم، داكوغ، ويعطيونا لونتي. داكوغ، يعطيونا لا لونتي دوي. الوغ كوم سا سي بيان. الوغ هما هادو بالضبط اللي مجموعين كيعطيونا لونتي دوي. ممكن نشيماتيزيها comme ça avec le symbole de la lentille convergente. Alors maintenant on va voir modélisation de l'œil. Donc لاحظوا الشيما مزيان هنا. Donc في هاد الشيما هادي on peut remarquer la ressemblance très forte اللي كاينه entre schéma de l'œil et celui de l'appareil photo. Alors لاحظتوا مزيان هنا لو فيلم. دونك هذا لو فيلم هنا هو ليكرون فين كتكون لك ليماج، كتكون لك الصوره. الوغ هاد لو فيلم في لوي كنلقاوه هو لا ريتين. دونك هاد لا ريتين هي اللي كتشكل لي ليكرون. داكوغ. الوغ بالنسبه لا لونتي دونك كونفيرجونت دو لاباراي فوتو، دونك شكون اللي كيمثلها لي؟ بيان سور دونك هنا غنديرو الموديليزاسيون غنقولو هي الكريستالين. دونك نورمالمون كما قلت لكم قبيله هي لي ميليو ترونسبارون هي اللي كتشكل لي لا لونتي. دونك ولكن بوغ لا موديليزاسيون غنعتبروه هي لو كريستالين. سي بيان. الوغ هنا نلاحظوها مزيان. دونك عندي لوي ريال. دونك من هاد لوي ريال غناخدو نديرو الموديليزاسيون ديالها ونحصلو على واحد لوي ريدوي. سي بيان. كومون لو كريستالين جو لو رول داكوغ دي لونتي كونفيرجونت اللي هي هادي. الوغ اي لا ريتين qui joue le rôle de l'écran sur lequel se forment les images. Donc هذا هو l'écran فيه كيتكون لي l'image. Donc l'image اللي كتكون لي في لا لوي في لوي كتكون لي هنا في هاد لا ريتين. alors à représenter par un écran. C'est bien. Alors il y a aussi l'iris qui joue le rôle de diaphragme. alors هو هذا le diaphragme en régulant la quantité de lumière qui pénètre dans l'œil كما شفنا في ديك la partie ديال البريكا. C'est bien. Alors, comme conclusion de la partie là, alors la lumière qui pénètre dans l'œil traverse des milieux homogènes transparents. Donc l'image se forme sur la rétine, bien sûr. Donc l'image دائما كتكون هنا. لاحظوا les rayons qui يدخلوا en parallèle. Alors كيدوزوا من هاد la lentille d'œil. Donc la lentille d'œil, donc il y a le cristallin ici. Alors la photo في كتكون لي هنا في la rétine. Alors هذه هي la rétine. Alors bien sûr كتبان donc كتكون en renversé, مقلوبة. l'image se forme sur la rétine qui transmet les informations au cerveau. Par quoi? Par les nerfs optiques. Un œil peut être modélisé par un diaphragme, les pupille, une lentille convergente, les milieu transparent, ou là le cristallin, et un écran simulant la rétine. Donc l'écran qui connaît la rétine. C'est bien. Alors, maintenant, vision normale de l'œil. دابا نشوفوا فيزيون نورمال دو لوي. العين كيفاش كتشوف نورمالمون. داكوغ. يعني كيفاش فيزيون نورمال دو لوي سا فو دير لوي ما فيها حتى شي ديفو. سي كلير. الوغ هنا كما كتشوفوا في الفوتو دونك عندنا فوتو ديال واحد لاباراي فوتو بيان سور. دونك شي واحد كيصور. الوغ دائما كنديروا كومباريزون مع لاباراي فوتو. حنا شفنا علاش شفنا ديك لا راسومبلونس تري فورت اللي كاينه اكزيستي اونتر لوي اي اوسي لاباراي فوتو. الوغ هادشي علاش كنعتمدوا على لاباراي فوتو باش نديروا كومباريزون. الوغ سي بيان. الوغ هنا كنلاحظوا انه كيدير ريغلاج قبل ما يدير الفوتو. هادشي كتعرفوه كاملين استعملتوا لي زاباراي فوتو كديروا الريغلاج ici ولا لاجيستاج كتاجيستي. شنو كتاجيستي ici؟ كتاجيستي لا ديستونس اونتر لونتي اللي هو هذا لونتي كونفيرجونت اي ليكرون. الوغ دونك لا ديستونس بيناتهم كتاجيستيها على حساب
على حساب لو سي جي اللي غتصور انت فين كاين، واش بعيد ولا قريب. سي بيان. الوغ هاد العمليه كتسمى لا ميز او بوين، لا ميز او بوين. دونك باش تحصل على واحد الصوره بيان نيت، دونك كدير لا ميز او بوين حتى كتحصل على الصوره بيان نيت، عاد كدير لا فوتو ديالك، عاد كتصور. سي بيان. الوغ واش لوي كتخدم كوم سا؟ الوغ لاحظوا مزيان، تبعوا معايا مزيان باش تفهموا هاد لابارتي لحقاش حتى هي مهمه. الوغ l'œil permet de voir des objets très proches et des objets éloignés, c'est normal. Donc حنا كنعرفوا هادشي، l'œil كتشوف الحاجه اللي قريبه وكتشوف الحاجه اللي بعيده. Alors comment sera-t-il possible puisque la rétine occupe toujours la même position dans l'œil. Ça veut dire انه باش نقدر نشوف حاجه قريبه بحال لاباري فوتو، نشوف حاجه قريبه ونشوف او ميم طون حوايج اللي بعاد. الوغ خصني يكون كان العين ديالي كدير لا ميز ا نيفو اللي شفناها في لاباري فوتو. دونك لا ميز ا نيفو اللي شفناها في لاباري فوتو هو لاجيستاج ديال لا ديستونس اونتر لو la lentille et l'écran. Donc la lentille ديال العين هي لو كريستالا، l'écran ديال العين هي لا ريتين. الوغ لا ديستونس كنعرفوها ما كتبدلش، لو ديال الانسان ما تبدلش داك لا ديستونس، كتبقى هي. دونك شنو هو اللي كيتشونجا؟ داكوغ باش كيدير لي لا ميز، كاين شي حاجه كتبدل باش كيوقع ديك لا ميز او بوين. دونك لا ميز او بوين ضروري خصها توقع. شنو اللي كيتبدل باش كتوقع لي لا ميز او بوين؟ هادشي اللي غنشوفو. الوغ ماتنون ملي كتكون عندك الحاله الاولى ديال فيزيون دو لوان، ملي كتكون عندك فيزيون كتشوف شي حاجه بعيده. lorsque l'objet observé est éloigné, le corps ciliaire qui est un muscle, donc نشوفو photo. alors هذا هو le corps ciliaire، donc هو c'est un muscle. alors مرتبط بهذا لو كريستالين مي كيكون relâché. donc relâché le cristallin est peu bombé. donc le cristallin كيكون ما كيكونش من فوق بزاف et peu bombé et donc peu convergent. donc نتوما كتعرفوا العلاقه بين peu bombé et peu convergent. donc كل ما كان لو كريستالين بومبي بلي بومبي كل ما كان بلي كونفيرجون، كيكون كيجمع اكثر، مجمع اكثر. الا كانت موان بومبي دونك لا لونتي كانت موان بومبي الوغ كتكون موان كونفيرجون. سي بيان. دونك لوي في هاد الحاله كنقولوا او روبو، مادام ان هاد لي ميسكل غولاشي مع راساتهم، لو كريستالين بو بومبي ما مفوخاش بزاف. دونك فما كنشوف من بعيد، انا فما كنشوف اي حاجه بعيده، كتكون جالس في البحر وكتامل في الحدود ديال البحر، كتشوف القمر، كتشوف متكي وكتشوف النجوم، كتحس بواحد الراحه. علاش؟ حيت العين مرتاحه، كتكون او روبو. دائما ملي كتكون عندي لا فيزيون دو لوان، لوي كتكون دائما او روبو، لوي كتكون او روبو. دونك ليماج دو لوبجي في هذه الحاله ملي كتكون لوي او روبو، يعني ملي كنشوف دو لوان، l'image de l'objet se forme exactement sur voilà la rétine. donc هذه هي la rétine. donc راه هذه هي la rétine. donc باش نذكروها la rétine. c'est bien. alors الحالة الثانية إذا كانت عندي l'objet rapproché. donc l'objet rapproché ça veut dire قريب للعين، هنايا مثلا. d'accord. donc si le cristallin reste tel qu'il est lorsque l'objet est éloigné، donc هذا لو كريستالين ما يتبدلش، يبقى هو. حنا دابا غنتصورو قال لك سي ça veut dire كونديسيون. الا كانت هذا لو كريستالين يبقى هو ما يتشونجاش وشفنا شي حاجه قريبه عليه. داكوغ. وحنا كنعرفوا ان اي لوبجي دونك كل ما قرب لا لونتي كما شفنا في الدرس اللي قبل، الوغ ليماج كتبعد، البلاصه اللي غتكون فيها ليماج كتبعد. دونك هادشي حنا كنعرفوه. الوغ شنو كيوقع هنا؟ ليماج سو فورم ديغيير لا ريتين، كتجي هنا، كتجي مورا لا ريتين، ما كتجيش اكزاكتومون في لا ريتين. وحنا كنعرفوا ان الصوره باش تكون في العين بيان نيت، داكوغ، خصها تجي اكزاكتومون في لا ريتين. دونك هادي كتجينا خارجه لا ريتين. الوغ شنو كنقولوا؟ لوبجي في اي دونك فلو، كيبان لنا فلو. afin d'obtenir une image nette sur la rétine، باش نقدروا نحصلوا على واحد الصوره واضحه في لا ريتين. دونك شنو كيوقع هنا؟ le cristallin doit devenir plus convergent. دونك هاد لو كريستالين خصو يولي اكثر دوك جميع، باش يولي اكثر تجميع، انه باش يولي مجمع اكثر من هذا، اكثر من هذه الحاله اللي كانت، خصو يتنفخ. داكوغ. دونك خصو يولي بومبي. هاد العمليه باش يولي بومبي ويولي بلي كونفيرجون كتسمى لاكوموداسيون.
كتسمى لاكوموداسيون. هاد العمليه هي اللي كتسمى لاكوموداسيون. ça veut dire هنا شنو كتوقع؟ الميسكل donc les muscles ciliaires contractés donc كيتقلص d'accord et le cristallin bombé. سي بيان دونك الميسك في هاد الحاله العكس ديال الحاله الاولى، ملي كتكون الفيزيون قريبه دونك شنو كيوقع؟ كتوقع واحد العمليه كتسمى لاكوموداسيون. شنو هي هاد لاكوموداسيون؟ بالضبط ان هاد لي ميسك سوليير كونتراكتي داكور ماشي غولاشي دونك دابا تقلص الوغ لو كريستالين بومبي دونك الكريستالين يتنفخ. سي بيان الوغ كل ما تنفخ كل ما كيولي بلو كونفيرجون. الوغ ماتنون نحاولوا ما امكن نزيدو نفهموا كذلك ديك لاكوموداسيون داكوغ. غنزيد نشرحها لكم هنا باش تفهموها احسن وتفهموها اكثر. الوغ لاكوموداسيون حنا عرفنا انه في الحاله اللي كتكون عندك في هذه الحاله اللي حنا فيها دابا سافو دير لي ميسك كيكون غولاشي، هو هذا هو الفليش، هو من تحت في هذا القاع دونك كما مكتوب عندكم هنا دونك الميسكل سيليير غولاشي. الوغ قلنا في الحاله ملي كيكون سيكل ميسكل عفوا سيليير غولاشي الوغ لو كريستالين اللي هو هذا كيكون بو بومبي. الوغ الا كان بو بومبي غيكون بو كونفيرجون. سي بيان هادشي شفناه. الوغ الا كان بو كونفيرجون بو بومبي ça veut dire هو في ليطا دو روبو الحاله ديال الراحه. الوغ هاد ليماج اللي غيكونوا قريبين غيبانوا فلو سي نورمال. دونك باش ما يبانوش فلو لوي اوتوماتيكمون هي اوتوماتيكمون ماشي ديفو هذا هاد لاكوموداسيون كتكون اوتوماتيك. دونك ملي كتكون شي حاجه قريبه شنو كيوقع بالضبط؟ هذيك لي ميسك سيليير كيوليو كونتراكتي داكوغ كيتقلصوا. دونك حنا نمشيو عند اف تقلصوا. دونك شوف ملي كيتقلصوا هانتو لاحظوا دونك ملي كيتقلصوا لو كريستالين كيولي بومبي. دونك وصلنا عند اف. الوغ ليماج كتبان لكم واضحه الان. سي بيان il est bien net renversé دونك ضروري خصها تبان renversé. الوغ ولا مشينا عند جي كذلك ومثال دونك هاد جي قريبه على اف. الوغ دونك لاحظوا من جي اف من جي لاف دونك لو كريستالين كيزيد يتبومبا، لو كريستالين كيزيد يتنفخ. سي بيان دونك الصوره جي كتبان لنا مقلوبه و بيان نيت. دونك هذه هي اللي كتسمى accommodation. Comme conclusion, l'œil peut voir nettement des objets situés à des distances différentes car sa distance focale peut varier. D'accord? L'œil peut voir nettement des objets situés à distances différentes car sa distance focale peut varier. شكون اللي كيخلي هاد لا ديستانس فوكال انها تفاريا؟ دونك هذه هي قلنا هذا هو لو كريستالين دونك نرمزوا له بحال هكا. دونك وعندك هنا هذه هي ليكرون اللي هي la rétine. C'est bien. Donc, la distance entre le cristallin et la rétine, donc la distance focale. C'est bien. Alors, la rétine, le foyer image le cristallin. C'est bien. Alors, donc, la distance focale peut varier. Cela est dû à une déformation du cristallin. Donc, la déformation du cristallin, je fais donc, elle peut bomber. Donc, plus bombé alors qu'il est plus convergent. Alors كل ما كان plus convergent donc la distance focale كتبدل. C'est normal. Lorsque l'objet est éloigné l'œil n'accommode pas. ما محتاجش انها دير لاكوموداسيون. علاش؟ حقاش قلنا كتكون او روبو مرتاحه غولاشي. سي بيان وكتشوف الصوره مزيانه والصوره كطيح في لاغيتين بالضبط. دونك ليماج اي بيان نيت. Mais lorsque l'objet est rapproché, l'œil accommode et devient de plus en plus convergent. Pourquoi? Parce que le cristallin كيولي بومبي. هادشي علاش حنا ملي كنشوفو شي حاجه قريبه كنبقاو نعمشو في عيناتنا هكا باش نحاولوا نشوفوها. دونك هذيك العمليه راه كاينه واحد هذيك لو ميسكل كيتقلص. دونك هادشي علاش كتبقى تعمش في عينيك باش تشوف شي حاجه قريبه. C'est bien. Alors, هذه هي la conclusion ديال la deuxième partie. On passe au troisième partie اللي هي les défauts de la vision. Donc, شنو هما les défauts de la vision؟ ما كنقولوش les maladies، ce sont des défauts اللي هما معروفين
كيكونوا عند الاغلبيه ديال الناس، عند بزاف نسبه كبيره من الناس كيكون عندهم هاد دي ديفو في العين. دوك هاد لي ديفو شنو هما؟ كاينه لا ميوبي. لا ميوبي هو قصر النظر، شي واحد عنده النظر ديالو قصير. Donc, défaut très fréquent de l'œil. La vision de l'objet lointaine est floue. Donc, شي حاجة اللي بعيدة كيشوفها flou. Par contre, celle de l'objet de près est nette. Donc, الحاجة اللي قريبة كيشوفها net، والحاجة اللي بعيدة كيشوفها flou. هذا هو كنقولوا واحد الإنسان ميوب، ولا هذه هي لا ميوبي. الوغ ليماج كتبان بحال هكا. دونك هذا مثلا هذا واحد ميوب، دونك في دان ميوب. الوغ ليماج اللي بعيده، داكشي اللي بعيد كيشوفو فلو، مي هاد الكتابه اللي حداه كيشوفها عاديه، كيشوفها باينه واضحه. سي بيان. الوغ كيفاش هاداك الشيء كيوقع؟ علاش بالضبط؟ علاش كتبان له فلو؟ لحقاش بيان سور لو ميوبي ليماج اللي كتكون فوالا l'image de l'objet est formée devant la rétine. كيتكون قبل لا rétine. D'accord? Donc la lentille de l'œil est trop bombée. علاش تكونت؟ لحقاش نورمالمون خصها تكون هنا فوق لا ريتين، هنا في هاد البلاصه هادي. الوغ شوف هنا ليماج فين تكونت، في هاد البلاصه. علاش؟ شنو الفرق بين هاد البلاصه وهاد البلاصه؟ والفرق هو هنا. دوك هاد لا لونتي دوي دولا لو كريستالان il est trop bombé من فوق بزاف. دونك هادشي علاش il est très convergent. دونك كل ما كان très convergent قلنا ليماج كتكون، ولا هاد لا ديستونس فوكال كتصغر. دونك كانت هنا، دونك لا ديستونس فوكال كانت هي هادي كامله، ولكن مادام ان هاد ليماج ولا هاد لو كريستال اي تري بومبي، الوغ صغارت ولات هادي هي لا ديستونس فوكال. لو فوايي ولا هنا. سي بيان. دونك مادام ان الصوره ما تكونتناش في هاد لا ريتين، الوغ ليماج غتكون فلو. سي تري نورمال. الوغ هنا quand on est myope, la lentille de l'œil est trop bombée. C'est bien. Il faut porter des verres correcteurs divergents. هادشي علاش الناس كيديروا النظر. الناس اللي كيكونوا ميوب، يعني عنده هاد الديفو هذا اللي سميتو لا ميوبي، الوغ كيدير واحد النظر باش كيصحح هاد المشكل. دونك باش يصحح هاد المشكل خصو يدير واحد شنو؟ يدير دي لونتي ديفيرجونت كما كتشوفوا هنا. الديفو الثاني ديال لا فيزيون كاينه ايبيرميتروبي. دونك هذا العكس تماما ديال لا ميوبي. لا فيزيون دو لوبجي دو بري اي فلو، كيكون فلو. باغ كونطخ سيل دو لوبجي لوانتين اي نيت، كما كنلاحظوا هنا في الصوره. دونك الصوره اللي بعيده كتبان عاديه نيت واضحه، الوغ الصوره اللي قريبه كيشوفها فلو. فوالا. دونك خلينا نعرفوا علاش. الوغ l'image de l'objet est formée derrière la rétine. داكوغ. لاحظوا معايا هنا ما تكونتليش ليماج، غتكون لي حتى تخرج من هنا. دونك ديغيغ. دونك قبيله قلنا في لوكا ديال لا ميوبي كتكون لي الصوره افون لا ريتين، هنا ديغيغ لا ريتين. الوغ لا لونتي دو لوي ني با اسي بومبي. هادشي علاش؟ حيت هي ما مبوبياش بزاف، ما منفوخاش بزاف. ليماج اي دونك فلو. دونك شنو غنديرو؟ العكس داكشي اللي درنا قبيله غنديرو il faut porter des verres correcteurs convergentes comme ça. خص يكون عندي correcteur، les verres correcteurs convergents ولا لونتي convergente. داكوغ. هي اللي تخلي هاد ليماج ان ما تبقاش بعيده، دونك زيد تقرب وغتجيني في لا ريتين اكزاكت، وملي غتجيني في لا ريتين الصوره غتبقى تبان واضحه. داكوغ. ليماج غتولي très très et bien net. C'est bien. Voilà, et comme ça نكونوا سالينا لو كور ديالنا، سالينا هاد لا بارتي ديال لوي ايمان كوم انسترومون اوبتيك. دونك درنا ليتيد ديالو، عرفنا لوي كيفاش كتخدم، لوي كيفاش تريسيبسيوني لا لوميير، كيفاش كتريسيبسيوني لوبجي وكتشوفو بالعين ديالها، وشنو هما لي ديفو دو لا فيزيون. وكنتمنى ان هادشي يكون فاتكم مزيان. غنكونوا الان سالينا لا بارتي ديال لوبتيك. دونك بقاو لنا جوج دروس بجوجهم في الكتريسيتي، ان شاء الله نحاولوا نديروهم في السيمانه الجايه. مي في هاد لا سومين هادي غنديروا واحد الفيديو فيه لابليكاسيون
les deux parties de l'étude de quelques instruments optiques. يكون فيه deux applications فيديو واحد فيه deux applications application الأولى فيها la loupe l'application الثانية ديال l'œil humain et merci à votre attention et aux vidéos prochaines إن شاء الله.